جماعة التبليغ والدروشة التي تسمونها دروشة أو تصوف كما سماها الألباني رحمه الله، صوفية عصرية ليس عندهم من العلم شيء، بل يثبطون طلبة العلم، يقولون يا أخي ضيع عمرك في العلم، المقصود من العلم الدعوة، تعال ادعو معنا وارتاح من الآن. أو يأتون بالجاهل يقولون قم تحدث وتكلم بين يفتح الله عليك، حكيت يفتح الله عليه وهو جاهل، إذن ليش ندرس نحن في الجامعات؟ وليش نلازم العلماء والمشايخ؟ وليش نستفتي؟ ما دام الدعوة فتوحات خلاص سكروا الجامعات وسكروا حلق العلم وامشوا مع التبليغ، يفتح الله عليكم. هذا مو بصحيح. النبي صلى الله عليه وسلم عندما أرسل داعية إلى اليمن من أرسل؟ من يا أخوان؟ معاذ بن جبل. ومن معاذ؟ أعلم الناس بالحلال والحرام، ما أرسل لهم أي واحد وقال قم يفتح الله عليك، لا، مع أنه أعلم الناس بالحلال والحرام علمه النبي صلى الله عليه وسلم أيضا الأسلوب المناسب، قال إنك تأتي قوم من أهل الكتاب فليكن أول ما تدعوهم إليه أن يشهدوا لا إله إلا الله، وفي رواية أن يوحدوا الله. هذه دعوة الأنبياء وأتباع الأنبياء.